صباح النور، ايويكم ça va؟ لاباس عليكم حبوباتي؟ وينكم وينكم وين زينكم حبوباتي؟ وينكم؟ توحشكم، ينعم بحبكم. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، وينكم؟ ça fait longtemps. صباح النور سميرة، اهلا بيك، اهلا بيكم الناس الكل. وينكم؟ مش عاملين حبوباتي؟ انا بحبكم، توحشكم. شكون اللي بعث لي؟ نزيهة. ما نجمش نطلعك، ما كاش تطلع على اليوتيوب، ما نجم نطلع معايا حتى حد، خاطر من بعد هذوما نبارتاجيهم ونحطهم في القناة نتاعي اللايفات. اهلا بيك غالي، ça va؟ شنو احوالك؟ لاباس؟ حضر روحك بعد نخرجوا. ها؟ بعد استوت. ها؟ بعدك ما دخلت استوت جدي. هي عاد شبيه؟ وين كنت انا؟ محسوب كنت في موعد، قال كنت نحوس ما نعرفش فيه. صباح النور، محلاه لابسه، خلي ايامك والله. تو باش حن عليا ربي ولبستها، شريتها عندي اكثر من عام، تو من الصيف اللي فات شريتها، في اخر الصيف اللي فات. l'ensemble هذا شريته في اخر الصيف اللي فات، تو باش حن عليا ربي وباش لبسته. حسيت وقتاش لبسته؟ عندي rendez-vous في l'école نتاع بنتي، ماشية ل l'école، قايمة الصباح ومحضره روحي. بنتي قالت لي: ماما، normal انت في مخك؟ قالت لي: ماشية ل l'école هكايا تقوش عليك ماشية لعرس. et alors؟ قلت لها: شنو هي المشكل؟ حاسيلو وكي ما واتاتش المناسبة اختي باش نلبسو، انا لازم نقعد نستنى حتى اللي يجي فرح باش نلبس؟ ها، قولوا لي، لازم لما يجي خطبة ولا ما يجي عرس ولا ما يجي فرح باش انا نلبس لبستي ونتمتع بها؟ وشكون قال لي انا باش نعيش من هنا الغدوة؟ يا اختي البسي وتمتعي وعمليهم الكل وماكيجي وقدي وزيني، والدنيا فيها الموت. وحاجتك عايشك، عايش اختي، فضلك بربي. جماعة قال الله وقال الرسول واستغفر الله وما نعرف شنو، ما غير ما تدخلوا لي البث نتاعي، هاي يقينوني. انت مستانس بمرتك تلبس لك سروال عبد الله، يمكن مستانس بمرتك تلبس لك قلصونة عبد الله وسروال عبد الله في الدار. مش النساء الكل يلبسوا سروال عبد الله، ولا يقول لك عرفتوا سروال عبد الله شنو اللي نحكي عليه؟ هكا الشوارت هذوكم اللي يلبسوهم العزايز، هكا الشوارت، ها القلصون هذاك اللي تقع حد لهنا. يمكن مستانس بامه وباخته يلبسوا هكاك، هذاك عليه. حاسيل وينهم كومنتاراتكم؟ حاسيل خرجت نجري الصباح، ما عملت حتى شيء، والله العظيم ما عملت حتى شيء. لبست لبستي، مشيت ل rendez-vous، قلت خليني نمشي ل rendez-vous نرتاح منه، والطقس محليه يهبل. هاي قلت خليني طويلة برشا في السماء، وما عنديش قضية كبيرة ياسر باش نعملها في الدار. محليك ما شاء الله عليك، تهبل، يعيشك. bonjour اكرام، اهلا بيك، اهلا بيكم الناس الكل. وينكم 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 وين زينكم؟ ها شنو برنامجكم باش تصيفوا هذا السنة؟ وشنو البرنامج نتاعكم؟ يا روحي له اللي كتير اشتقت له، لو بدي عمري انه بعطيك. هون نسيت سوشي في وسط الواحد، في وسط الكهرباء. يا هوا روحي إله إله كتير اشتقت له. bonjour، كل واحد حر كيفاش يعيش. اما جماعة قال الله وقال الرسول وهذا حرام وهذا حلال وهذا ندرا شنو، انا ديما نقول ال live نتاعي لا دين ولا سياسة. معناها اللي يحب يدخل هنا، اللي باش يدخل هنا لا يجبد لي على دين ولا على سياسة. هذا قانون ال live نتاعي انا، هذا شنو نقصد من قال الله وقال الرسول، فهمت؟ وكل واحد كيفاش يفهم عاد وعنده المفهوم نتاعو. على كل حال سلام، لاباس الحمد لله. صباح الفل. قداش ضعفت محلاك؟ الحق ضعفت، الحق ضعفت بالرسمي البنات. الدين في القلب صحيت، كل واحد حر، كل واحد يلبس كما يحب، كل واحد حر في حياته. باهي، كل واحد باش يتحاسب نهار اخر مش يخلص ال facture نتاعو وحده، لك باش تخلص عليا ولا باش نخلص عليك. donc ما شاء الله tu nous donnes beaucoup de positivité et d'énergie. محليك، خلي ايامك. bonjour. اي ضعفت كل محلاش لك اللبسة هاي. حاسين خرجت هكايا اليوم، هاي لبستي اليوم، مشيت ل l'école نتاع بنتي هكايا خارجة، قالت لي ماشية العرس. بنتي تضحك عليا، ماشية العرس وليه فوقاني لهنا فما سلسلة من هنا ما نجمتش نسكرها. يا بنتي سكر، قلت لها ديما عندي مشكل في الحكاية هذه. قالت لي ماما ما نجمتش نسكرها، مشيت ليها قلت له بالله سكر لي سلسلة ما نجمتش. قال لي شنو نعمل لك باش تسكر انت سمنت برشا. هما يقولوا لي سمنت وانتم تقولوا لي ضعفت، ما لقيتش منين نشدها يا اختي. حاسيلو عملت هكايا، قلت ترخل، دخلت ال garde-robe نتاعي، قلت اليوم نحب نلبس حاجة الزح عندي برشا ما لبستهاش، زعما شنو نلبس؟ وزرت لل ensemble هذا شريته من الزيد ماركة، شريته راكم تعرفوا انتم حوايجي كلها ماركة. يا قلت هذايا الى متى قاعد هكايا بجاه ربي قاعد شادد ال glace، والله لما نلبسو. مشيت لبسته وطلعت الكنزه، عملت لي هكا ايه عندنا rendez-vous في l'école راهو مش باش نمشيو العرس. قلت لها بنيتي وصي روحك انت مكياج حتى ال coiffeuse ما عادش لاقيه فيه بلاصة انا من بنتي ما شاء الله. مانيش ماشي للعرس. قالت لي، قلت لها يا لوخ عليه. قلت لها نسيت امك عروسه جديدة، امك عروسه جديدة لازمها ديما تقد وتزين. ولا نقول لك هي ما قلتوليش عاد. شفتوا النتيجة نتاع ال HIFU؟ شفتوا النتيجة نتاع ال HIFU؟ مش خسارة فيهم الفلوس اللي تحطوا يا اختي يخسر، هذه كلها تنحات وماشي باش تزيد. تعرف التوا تسطر، التوا توجع فيا من هنا، اقسم بالله التوا توجع فيا من هنا. حسيلو كان عندي double menton اغزر هكا تنحات وماشية تتنحى، خاطر قالت لي النتيجة بعد 3 semaines. عمر جسمك جميل. حازم هاني باش نوريهولك اللبس من ورا ومن قدام، هاني باش نعمل لك bloc باش تتربى تجي تتطاول على سيدك. وخالد اللي حطت لي numéro تليفون، شبيكم كلبتوا؟ يعطيكم كلب يهزكم ان شاء الله، واقف يهزكم كلبو شال شلايك نتاع وذني اللي يدخلوا لي هذوما. ما هو لاباس اللي حطت لي numéro واللي يقول لي دور من غادي ما نعرف شنو. هذايا ال live كان للبنات هكا. صحة والله يعطيك الصحة. عملت في وجهي ما هبطت لكم على قناتي HIFU visage، عملت HIFU، عملت soin كما عملية التجميل ما بلاش بونج، نفس l'effet، نفس l'effet نتاع عملية التجميل اللي نحيو ال double menton. وشديت عملت ال lifting، شديت هكا شوية وجهي OK. وال soins اللي عملتهم يشدوني كان عام هكا عام. par contre شو اسمه العملية التجميل كتعملها تشدك على طول. الفرق ما بين ال soins اللي انا عملتهم قلت لكم قدام مرة، ما بين ال soins اللي انا عملته، الفرق ما بين ال soins اللي انا عملته وما بين عملية التجميل بالبونج، انه عملية التجميل تعملها بالبونج اما تقعد لك ديما. par contre ال HIFU هذايا. تعملوا وما يقعدش ديما، l'effet نتاعو يشدك عام ما اكثرش. معناها les soins هذوما يلزمني ديما نعملهم مرة في العام، وهذا الكل علاش؟ ورغم اللي يتكلف اغلى في الفلوس، نعملوا باش نيفيتي البونج، على خاطر كما تعرفوا احنا ما نحبوش البونج. شنو يا عزدين؟ اش تحكي؟ صباح النور والسرور والورد والياسمين. بالحق هو أصغر ساكة مشلكة متاع عرس كما قالت رنيم، ماشي رنيم، rendez-vous متاع كنزة اليوم. شلاكة متاع عرس، انتوما تمشيو هكا للعرس بشلاكة هكا؟ هذه شلاكة متاع عرس معناها عندكم انتوما، هذه شلاكة متاع عرس. أنا عزيزتي ما نمشيش بها للعرس الشلاكة، أنا ما نمشيش بشلاكة للعرس. أول حاجة إلا كانت يا عزيزتي تمشي للعرس بشلاكة، أنا العرس ما نمشيلوش بشلاكة، نمشيلو ب talon، صباط و talon وعليه القيمة وعليه الهمة و classe وفيانة، وال talon يزيد يعطيك هكا هيبة وزيد يعطي قيمة للبسة نتاعك. معناها انت تمشي عرس اكيد راك لبست السواري وتكبلو سعدو بشلاكة. عزيزتي هذوما شلايك normal، والسيكان هذوما يتلبسوا متاع كل يوم. انت تلبسهم في العرس، انا نلبسهم والله صدقوني نلبسهم كل يوم. c'est joli، صحة طلع عليك، لاباس انت؟ الحمد لله يسأل عليك الخير. هاي باهي. والسويكة ترفع لك التليفون، علاش عجبتني انا خديتها اخسرها، هي فيرها كي تروح فيرها ما فيها يا اختي، حاطه فيها الفليسات وحاطه فيها carte bancaire وال permis نتاعي وال carte d'identité نتاعي هكا، ونجي لهنا كي نخرج نحط ال GSM نتاعي هكا، ولا نحط حمير ترفع لك هكا باش تحط حمير، فهمت؟ ال doré طالع برشا سنة مالا، doré طالع ما عادش l'argenté، ما عندي l'argenté انا المحل هكا هو. هذه هي لبستي اليوم. هاي صايب وصالح، تو باش نخرج انا وكل الواجب يا اختي، ونحطوا lunettes و ça y est كملنا الخارج اليوم. اما شعري في حاله البنات، شعري البارح صبت عليه المطر، ما عملتلوش coup de peigne، قلت خليهم هكاك. هاني باش نهز الترنكوش نتاعي ونخرج. مزيان ال sac، صحة، يعطيك الصحة. صباح الوردة. ايه محليهم متاع خرجة عادية عزيزتي، احنا لهنا نخرجوا بيهم هذوما، راه مش لما تكون عندك عرس يعني، ممكن نتوما استانستوا هكا تخرجوا معناها كل يوم جبة وشلاكة، وهكا مشيت للعطار، هكا مشيت للقليبي، هكا زيت بدون جفل تخاف على حوايجك، هكا مشيت للمزرعة، ريحة الدجاج وريحة ما انا وخايتي لهنا نركب في الكهرباء نتاعي، لبستي تقعد كما هي، برفانات فازيت، نركب في كرهبتي، نهبط للقهوة، نهبط لل resto، حتى باش تعمل les courses، عادي تلبس هكايا يعني. شعري مش فايح عزيزتي، شعري البارح كلمتني كنزة قالت لي ماما اجا هزني راهي شدتني المطر في الشارع، مشيت نجري خرجت صبت عليه المطر كما حب ربي وشتهي. donc اش تعرف انت شعرك تصب عليه المطر، OK خليته هكاكا. لا ما يلزموش تصليح عزيزتي، non non بالعكس عملت له les soins وعملت له جو باهي، صبت عليه المطر. صباحك نسري وخيرك ديما يسري ان شاء الله يا رب. تقتل الشركة هي ذي شو اسمه السيري اللي هداهولي رياض في عرسي، هذه السيري ما ملبسش ال boucle نتاعو. ربي معاك ديما فرحانة ومنورة الدنيا يا غالي، عايشك عايشكم. تحب تدخل معايا على المباشر؟ بالحق هاي بيا ندخلك في حيط، مش في المباشر، في حيط ندخلك في دنيا اخرى. شاء الله لاباس. تدخل معايا على المباشر. Bonjour. عادي عادي يا اخي، انا البلاصة وين باش نمشي لها عادي. يقول لكم حاجه، المزيان اللي يبدا مزيان حتى كي يبدا شعره شايح ويبدا مش مريقل، المهم اللبسه يا اختي والنظافة والعفيفه والريحه الفاوحه والبرفانات والفازات. عمرك ما تقول انا كبرت، الكبر في هذا باهي. وعمرك ما تقرا حساب الناس، تلبس لروحك ما تلبسش للعبيد. وعمرك ما تلبس الحاجة وتقول يا بالكش قال وقيل وقال وما نعرفش شنو. نقول لك حاجة عزيزتي، كان استغرت روحك باش يكرهوك، وكان زينت روحك باش يكرهوك. OK، الكلنا عندنا برشا ناس تكرهنا اكثر من الناس اللي تحبنا. وعلاش الناس تكرهنا؟ علاش الناس تكرهنا؟ على خاطر احنا ربي اعطانا ميزة خاصة، ميزة انه عندنا قبول ومحبة الرسول. الميزة نتاعنا انه احنا عندنا حاجة اللي نمتازوا بها اللي هما ما عندهمش وما لقاوهاش في رواحهم. وعليش يكرهوك؟ يكرهوك على خاطرك انت طلعت لهم العقد النفسانية. يعني الانسان يكرهك من الله فالله. علاش يكرهك وانت ما عملت له حتى شيء ما عملت له، لا وعقب وليك لا يعرفك، juste هكاكا في ال live ولا تطلع في اليوتيوب ولا تطلع على ال social media. يكرهك على خاطر كي انت تطلع بالزين نتاعك وبالثقافه نتاعك وبالعين نتاعك وبنظافتك وبأنوثتك وبأناقتك وبشياكتك وبال classe وبالتربيه والاخلاق نتاعك، انت تحسسهم بالعقد اللي فيهم. انت كي تبدا هكايا تخرج وهما يكرهوك. علاش يكرهوك من لا شيء؟ على خاطرك انت خرجت لهم الحاجات الخايبة. هما كي يراو الحاجات الخايبة اللي في رواحهم. Donc انا الناس اللي تدخل وتسبني ولا تذمني ولا تشتمني ولا تكرهني، انا نفرح. علاش نفرح؟ خاطر نحس اللي انا عملت لكم عقده في حياتكم. نحس اللي انا كي نخرج ونطلع نخليكم تعديو نهار مشوم قروم، تعديو نهار حزين رزين على روسكم. علاش؟ على خاطر تتذكروا الحاجات الخايبة اللي صارت لكم في حياتكم، وهبه عملت لكم عقده في حياتكم. تتذكروا الحاجة الخايبة اللي صارت لكم في حياتكم، تتذكر وقت اللي راجلك هملك وما شرالكش وما عطاكش، تتذكر اللي انت ماكش قادرة والقادر ربي، تتذكر اللي انت ما عندكش الجراءة وما عندكش ال personnalité اللي عندي انا، تتذكر اللي انت في كل بلاصة تمشي تلقاها مسدودة في وجهك، تتذكر اللي انت راجلك مش مدلك وما يعرفش يقول لك الكلمة الحلوة، تتذكر اللي انت ما قدرتش حتى على النقرة راجل، مع كامل احتراماتي للناس الباهية. تذكر اللي انت ما قدرتش حتى على راجل واحد، خلي باش تصل لي انا ثلاثة. باهي يا اختي، انت تونسية حسب رايك انت شنو رايك؟ بنا لغة انا قاعدة نحكي زعما، زعما بنا لغة انا قاعدة نحكي. بالعكس انت كلك طاقة ايجابية، انت علمتنا الحياة. ما عزيزتي انا جا نقول لك، انا راني نحكي على البعض من الناس، نعرف mais فما ناس اكيد، فما ناس تعلمت مني، فما ناس خذت مني برشا برشا motivation. Déjà انا كي نطلع لكم هكايا في البث، حتى اللي تبدا ما عينهاش باش تقضي تقوم تقضي، اللي لابسه جبه وشعرها مش ممشوط وريحتها مازالت قارصه ومازالت كي قامت الصباح حتى سنة ما حكتهمش قدام تفريس، كي ترى تميرتي وتراني انا هكايا OK تقول شو انا وين وهي وين، انا وين وهي وين. المراة لابسه، المراة ال double متاع عمري، انا عمري 20 سنة، انا عمري 20 سنة ومانيش قاعدة عايشه وعامله اللي تعمل فيه هي، وهي 46 سنة. انا ديما نقول 46، العمر قاعد يقدم، اما ديما ننسى اللي بعده. لا لا، مش 46 وخيتكم دخلت في 47. انا 7، هي 47 وانا 20. وشوفك الدنيا وك ال sac وك اللبسة ولا على بالها بالطقس يا اختي، وعايشة الحياة. عيش الحياة، عيش الحياة. أنا بنتي عمرها 14 سنة، ما تمشي للمكتب إلا ما تقعد على ال coiffeuse ومكياج والحوايج والدنيا وكل شيء. قل لها: يا بنيتي، راهو كي باش تمشي تقرا، ماشية باش تقرا، مش باش يغزروا لك لوجهك ولزينك وش تلبس الماركة ولا شنو مكياجت، باش يشوفوا شنو اللي في مخك وش مش تقرا وشنو المردود اللي باش تعطيه انت اخر العام. قالت لي: ماما، يلزمك تفهم اللي انا راني كي نزين ونلبس، مانيش نزين ونلبس ليهم هما، راني نزين ونلبس pour mon plaisir personnel. الطفلة طلعت لامها، طفله طلعت لامها، كبت طنجره على فمها، تطلع الطفلة لامها. ها ميلا، كبت طنجره على فمها، تطلع الطفلة لامها لكل شيء. انا ملي عمري 13 سنة بديت المكياج يا اختي، مكياج، الحمد لله، الحمد لله. عملت المكياج ولبست وعملت، ما عملتش العار وخيتي، ما عملتش العار. فما صغار ينحرفوا ويمشيوا الزطلة، الدخان، الشراب، الانحراف، الانحطاط، الهملة والسيبة. ها الحمد لله خيتي، جاتنا في الطرف نقرا مكياج والتك الطرف لابسة. احنا فسادنا، تعرف ايش الفساد متاعنا؟ احنا جينا في المكياج وفي اللبسة. نفك نقرا live نهار كامل وانا حالة live، نهار كامل وانا حالة live يا اختي. نقلق نحل live. C'est pas une question d'âge, c'est une question de mentalité. صحيت، voilà. ايش نقول لكم؟ تحبوا ولا تكرهوا، ال mentalité نتاعنا باش تبقى ديما هي هي. راه مهما نتحضروا، مهما نتمدنوا، مهما نتطوروا، نقعدوا ديما كما احنا. انجاز يا نجاح، مالا هاي انجاز كبير. ميلا يا اختي، حتى توصل انت للجرام نتاعي انا، قالت لك شكل انجاز. وخايتي انت نقرا راجل، راجل باش يفحج عليك، راجل، راجل واحد باهي حرتي فيه، حتى عزوز ما لقيتوش. انت برا قلت ميسالش، انت هاني نطيح برا، ميسالش برا، ارضى باللي يجي وهاني على روحك. خذ حتى راجل كبير على الاقل يسترك. انت تلوش في شكون يسترك هكا، هو شكون هكا يسد لك فم العباد، على خاطر كبرتي وكبرتي وعملتي الريحه. انت نجاح خليل عملتي الريحه، عملتي الريحه، قعدتي عله على داركم. مانيش عملت لك bloc ولا لما نخليك. انت يا نجاح عملتي الريحة وانتنتي في داركم، باهي، وانتنتي في داركم وعفنتي في داركم وما لقيتيش حتى شهايب يستر عليك. جاي تقارن في روحك بيا انا محبوبة الجماهير؟ ان شاء الله لاباس حتى توصل لجرامي. انت مسكينة تسخف وخايتي. ليه؟ هي قالت لي محسوب الراجل انجاز. الراجل ماهوش انجاز عزيزتي، انجازك هي ثقافتك وقرايتك هي ومستقبليك وال money وال carte وال bon contact نتاعك، هاو انجازك عزيزتي، مش الراجل انجاز. باهي، اما تحب ولا تكره، هما ما يستغناوش علينا واحنا ما نستغناوش عليهم. حتى ربي كي دخل للجنة آدم دخل معاه حواء. ربي قال هو ماهوش إنجاز. أما علاش زعما حلل ربي الزواج؟ زعما الزواج ربي علاش حله؟ وعلاش آدم دخل معاه حواء في الجنة؟ زعما علاش؟ تكذب على روحك انت اللي تقول الراجل ماهوش انجاز، واللي انا نجم نعيش بلاش راجل، واللي انا خدمتي، واللي انا ثقافتي، واللي انا وانا قادرة والقادر ربي ونجم نعملهم الكل مع بعضهم. تكذب على روحك عزيزتي. تدخل للدار يضربوك الحيوت، اربع حيوت يضربوك. الناس الكل اللي بايته في شون راجلها واللي متهنيه، والعيلة كي تلقاهم يخرجوا واللي براجلها ومعنقته براتسي براتسو واولادهم وعيلة وشيخين ومحليهم، وانت تدخل كيوم البويه، تدخل للدار كيوم البويه وحدك. اش قولك؟ كيوم البويه. نجم انت تعيش بلاش راجل؟ نجم تعيش بلاش حب؟ ها؟ انت تنجم تعيش بلاش حب؟ كل شيء حب عنا في الحياة، كل شيء حب. ما تنجمش، ما تنجمش، ما تنجمش، ما تنجمش تقاوم. قداش من الخروج، قداش من الطلوع، قداش من الفواياجات، قداش من الريستورونات، قداش من ال shopping، قداش من المكياج، قداش من البرفانات، قداش من المكياجات، قداش وانت ديما قاده روحك وحاطه الحطه ومزينه روحك. تدخل اللي تعمل فيه الكل واللي تخسر فيه الكل، ها؟ والزين اللي عليك والانوثة نتاعك، كيفاش باش تحس بانوثتك انت؟ انوثتك كيفاش باش تحس بيها كي تبدا انت ما عندكش شكون يسأل عليك، شكون يهتم بيك، ها؟ شكون يحس بيك، شكون يشاركك في تفاصيل نهارك، وشكون يشاركك في تفاصيل حياتك، ها؟ شكون يدحنس عليك في الليل ويقول لك يا مريتي، يا عزيزتي، يا عشيرتي، ها؟ زايد هما يحبونا ويلوجوا علينا وما يستغناوش علينا رجال، واحنا نساء ما نجموش نعيشوا بلاش رجال. تطلع ولا تهبط وتكذب على روحها اللي تقول لي انا نجم نعيش بلاش راجل. OK، تنجم تعيش période معينة بلاش راجل، اما ما تنجمش تدوم وتطول. نجم تعيش بلاش راجل على خاطرك تكذب على روحك، على خاطر تقنع في روحك، على خاطر ما تحبش ترضى بالواقع، على خاطر الحقيقة ما هيش ماكش قابلتها. ربي حلل وربي خلق آدم وحواء للنكاح. نعم، كل شيء ربي في الحياة خلقه أنثى وذكر. القطوسة فيها أنثى وذكر، الكلب فيها أنثى وذكر، العصفور فيها أنثى وذكر، الحيوانات فيهم أنثى وذكر. معناها احنا بشر نقعدوا نكملوا نعيشوا. يعني فما يعني انا مانيش حابة نستوعب كيفاش تقدر امراة مطلقه وبصغارها ان شاء الله حتى ب20 صغير، كيفاش تقبل على نفسها تكمل تعيش لولادها وكهو. راهي الحياة ماهيش كان صغارك كهو يا ولادي، راهي الحياة ماهيش كان عرس وجيب الصغار وطلق وقعد شد الدار. حياتك تعطيها حقها، حياة ولادك تعطيها حقها، وحقك لروحك، حقك لروحك فوق الناس الكل. OK؟ انتي قبل الناس الكل، انتي قبل الناس الكل. نحيوها هذيا، نحي من فمي ونعطي لولادي، نحرم روحي ونعطي لولادي. وينهم صغار توا؟ يا حسرة على صغار قبل، يا حسرة على قبل كي كانوا الصغار كي تنحي من فمك يعوضوها لك اللقمة لقمتين، وكي تكبر تلقاهم بالفم والملاء. تكذب على روحك، انت تكذب على روحك وتقنع في روحك. OK؟ ما نجموش نعيشوا بلاش راجل، وهما ما ينجموش يعيشوا بلاش بينا. bloque كرشي نحبها خارجة من التليفون. هاي alors انا عندي la taille اللي خليني نخرج كرشي من التليفون، اما ابكي على ال taille متاع مرتك، ابكي على ال taille متاع مرتك باهي اللي تتهز بالبرويطه من تالي والقدامي والتلاني. افتخر بكرشي اللي طالع في التليفون. يا alors شنو هي المشكل؟ باش تخلص انت ال facture نتاعي نهار اخر عند ربي؟ ها؟ شديت في كل شيء، شديت كيش يقولوها، سيبت كل شيء وشديت كان في النقرة كرشي. على الاقل عندي كرش شوي طح شوي طح، ميساج خليها مزيانه. هذيك تخمس عليا يا اختي، تخمس عليا الزين والعين. أنا الملكة، أنا السلطانة، أنا الإمبراطورة، أنا تاج راسك. يلا باي.